السلام عليكم. حنا رجعنا معكم عاوتاني، غنشرح لكم كيفاش تركبوا المكرامي. هذه مكرامي رقيقه، المهم كتفيكسيوها من هنا. المهم كتبقى غادي مع ضريبة ضريبة، ولكن ما تجبدهاش. الا جبدتيها غادي تعوج لك في الهبطه، يعني كتعطيها كيما الطرسان، بحال كيما غادي الطرسان في الجلابه. المهم ما تكونش مشربه، ما تكونش مجبده، ما تجبدها ما والو، ما كتبقى غادي معاها كيما هي بحال هكا. تشدها جوج ضريبات هنا وجوج هنا. المهم هنا كتخليه خاوي حيت كاين هادوك الطرسان. المهم كتشدها هنايا في هاد السنسوله هنا. سهلة، هي سهلة في التركيبة. هي المشكل ديالها فاش صعيبة هي قدرت تعوج لك في الهبطه، ولكن مشيتي تعرف كيفاش ما غاديش تعوج لك. المشكل كيجيها من البرا. دابا ديما الضربة ديال البرا كاين اللي كيضربها بحال هكا، الضربة كاين اللي كيضربها بحال هكا، هو راه كيشربها وما عارفش، وكاين اللي كيضربها بحال هكا. يعني اللهم البرا تضربها نيشان كما كتشد هنا في الثوب، تشد هنا كتخرج نيشان، كتضربها جنب اما يعواج لك الثوب ولا تعواج لك الماكرامي. غنقرب لكم باش تفهموا مزيان. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناة ان شاء الله، هكا تشجيع منكم باش نستمروا معكم. ان شاء الله مازال الخير، كاين الخير، مازال نلوح لكم بزاف ديال الحوايج تعرفوا ليهم. كاينين شي حوايج يقدر الانسان كيبانوا ليه صعاب بزاف، كيقدرش يوصلهم، ولكن في نفس الوقت هما راه ساهلين حيت كيتخدموها بالعقل وشوية ديال. كاين اللي كيشوف شي حاجة كيقول هادي راه محال نخدمها، كيشوف هو شافها ولكن ما شافش الطريقة باش كتخدم. الا شفتي الطريقة راه ماشي بحال شفتي واحد الحاجة مثلا معلقه مخدومة كتقول هذا اللي خدمها واعر، ولكن هو باش خدمها بالعقل، لا العقل. ولكن الا جيتي تشوف الطريقة ديالها كيفاش كتخدم راه كتلقاها بسيطة وسهلة. نتوما كتشوفوا ما مكمشه ما والو. المهم جات هي هذيك كتجي قاده مع الثوب. ولكن المشكل فين غتلقاو المشكل؟ غتلقاوه ملي غتجي تلاقي مثلا هاد الجهة مع الجهة الاخرى، تما فين غادي تبدا تعوج لك الجلابه. هذيك الساعة خاصك تكون تشد هاد الجهة كيما هاد الجهة باش ما تمشيش لك الجهة الاخرى، كتبقى عاوتاني في الشد. المهم عاوتاني ملي كنجيو الجهة الاخرى. هنا فين خاصكم تردوا البال مزيان. دابا هنا الا ما كنتيش نيت عارف اش كدير، ما غاديش تلصقها مزيان، حيت تقدر تجيك الجهة مثلا جهة مراجلة وجهة خاصك تكون غادي بنفس الطريقة، ما تجرش هاد الجهة وما تجرش هاد الجهة، المهم تكون غادي مع هو هذا. نحطو الوسط هنا، ديما كتشد بحال هكا وكترد البال بحال هكا، الشقة تجيك هي هادي، المهم كترد معاها البال، كتبقى غادي بحال هكا وما تزيرش. الا زيرتي معاها راه تجيك حتى هنا مع المخطف. هاد القضية ديال المخطف راه ماشي كديرو باش تجر بحال هكا، لا هو راه كتحط ليه الثوب، كتحطو بحال هكا صافي، المهم باش يشدو صافي، باش يبقى الثوب مقاد. كاين اللي كيدير المخطف كيسحب راسو المخطف باش ندير واحد الشدة بحال هكا نزير، ولا لا بالعكس، ولا زيرتي راه تخرج لك جلابه عوجه، ها كتشدو صافي. وكتبقى غادي الضربة ديال البرا تحاول ولي تجيك ديما نيشان ما تعوجاش.